السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة معانا سكودا فانتازيا، هركب فيها طقم الليد. هركب في الأربع أبواب طقم ليد. احنا كده بنفك البيبان، فكينا اهو، ادي اتنين وادي التالت بنفكه. هنا في عبارة عن لسان كده، تمام. طبعا مش هينفع افك وانا بصور، ثانية كده ونرجع تاني اهو، تمام. وبنجيب دي نفك بيها عشان مفك هيعور، مفك عادي يعور. دي بنجيب بيها عشان نطلع بيها ايه، اي حاجة من غير ما نعور الفبر او من غير ما نجرح الفبر، تمام. ادي في اول باب راكب اهو طقم الليد، بس لغاية الحتة الفضي، لغاية الفبرية الفضي اهي، تمام اهو. مش بنكمل لورا، لغاية من قدام عادي، لان كده كده الباب لما يقفل هيشيل الحتة الزيادة، تمام. هنا اهو في الباب ورا بقى، بص بنعمل ايه، بنعدي في الضفيرة، بنعديها في الضفيرة تخش جوه الباب، يعني مش بناخدها على الطير برا الباب، لا، بنعديها جوه الضفيرة زي ما انتم شايفين كده اهو. اهي بجيب الافزان البلاستيك، وبعملها بوصلها في بعضها واعملها زي السوستة كده عشان ما تعورش الضفيرة بتاع العربية، لان لو جبنا سوستة كهرباء ممكن تعور الضفيرة، لكن الافزان طرية ما تعورش الضفيرة، تمام اهو. بعد ما ركبنا الليد في البيبان، غير شكل الفانتازيا خالص بصراحة. سكودا فانتازيا ركبني فيها طقم الليد، غير شكل العربية نهائي. بص الشياكة بتاعت الليد في العربية، السكودا الحديثة بقى نزل فيها الليد على ابوه كده. بس فانت لما تشوف عربية فانتازيا زي كده البيبان بالمنظر ده، قمة الشياكة بصراحة. يعني برضك الصورة غير الواقع، انت لما تشوف بعينك الحاجة وهي راكبة كده غير الفيديو نهائي، تمام. الليد في سكودا فانتازيا، تمام. احنا كده وصلنا الابليكيشن اهو، بنحرك بايدينا بيغير في الموبايل زي ما انتم شايفينه. تلف بايدك كده في الاسطوانة اللي في الموبايل اهي، تغير معاك الالوان، زائد ان فيها الوان ثابتة تحت اهو. ده تلف يغير معاك الاضاءة. بصراحة الليد في الفانتازيا شياكة بصراحة، في منتهى الجمال. بس ما تعملش في الطابلو، لان الطابلو مش هتبقى حلوة فيه، لان الطابلو في الفانتازيا مقسوم، فمالوش لازمة في الطابلو. ودي كانت اول عربية اركب فيها ليد، سكودا فانتازيا. بصراحة شياكة في العربية. كان معكم حمادة دي جي.